فشل حتى النخاع، لا استثني منا احدا، من محيطنا لخليجنا. 360 مليون مواطن عربي، كل واحد منهم بيستيقظ صباحا بمنبه صيني، ويغسل سنانه بفرشة مستوردة، ويسبح بسبحة صينية، ويصلي الصبح بمصلية صينية، ويركب سيارة يابانية أو ألمانية أو كورية أو حتى أتوبيس أو ميكروباص أو حتى توك توك، كله براني، ويكتب ويبعت إيميلاته أو فاكساته بمنتجات غربية أو جنوب آسيوية. 24 ساعة من ال 24 ساعة بتاعت اليوم، كل اللي بيستخدمه أي مواطن عربي من ال 360 مليون لم ينتجوا ولا أنتجوا أي مصنع عربي. أكدت لك مرارا إنه لو اختفت 360 مليون اللي عايشين في الوطن العربي، إيه اللي هيحصل في العالم؟ ولا حاجة، ولا حاجة حرفيا وليس مجازا. لا نقدم منتج واحد ينتظر العالم منا كل صباح، تضطرب حياته لو ما طلعش المنتج، وتتوقف لو ما لهوش الصبح. العالم بيستنى مننا بس النفط، وده في الأرض مش هناخده معانا لو اختفينا. بل إن الغالبية العظمى من علمائنا ومفكرينا والعباقرة بتوعنا أصلا موجودين عندهم. فنحن والحمد لله بيئة طاردة لأي إبداع إلا التمثيل والغنى والرقص وقليل من الكورة. هذه بقعة من العالم تم تفريخها من معظم أصحاب العقل. هناك يقدرون قيمة العقول. إذن لا إنتاج ولا إبداع. العالم هيفتقد حاجتين فقط: قاعدة استهلاكية ضخمة لكل حاجة بما فيها السلاح اللي احنا أكبر مشترينه في العالم، والعالم سيفتقد شعوب يتم تجريب كل أنواع الأسلحة الجديدة فيها عشان يعدلوها أو يظبطوها أو يحدوا من آثارها المدمرة زي القنابل الكيماوية أو الجرثومية كده. شوف، أهم حاجة وأغلى حاجة في حياة المسلمين اللي هم أغلب العرب يعني بدون تفكير، المصحف الشريف. ده مصحف شريف، بس ده مش مصحف عادي، ده مصحف معاه قلم. بمجرد ما بتشاور على اي حاجة في المصحف، بص حضرتك هتلاقي هنا في اماكن كتيرة جدا، بمجرد ما بتشاور بالقلم ده تشوف القراية بقراية عبد الباسط، مشاري راشد، تقرا بتلاوات ورش او حفص، يفسر لك احكام التجويد، احاديث مرتبطة بالاية، اعراب، كل حاجة. دي فكرة عبقرية، ربنا يجعلها في ميزان الحسنات اللي فكرها. صنع فين؟ صنع في تايوان. حتى المصحف صناعة تايوانية أو صينية. ويقول لي أمة إيه؟ هل هي صدفة إن مفيش ولا حاكم مر على الأمة دي من ساعة ما تحررت وقرر إن بلاده تكون دولة صناعية زي ماليزيا أو الصين مثلا؟ مفيش حد غلط، مفيش حد حاول. هل هي صدفة؟ ليست صدفة ولا مفارقة قدرية، بل هي مؤامرة عربية وليست كونية. فيكفي فقط أن تضع عملاء في سدة الحكم لياخدوا الأمة إلى ما هي فيه بالظبط على حطة إيديك، زي ما أنت شايفها النهاردة في نوفمبر 2017، وسيب إيديك بعديها. حتى المصحف هيشهد علينا يوم القيامة إهمالا وتقصيرا. الله غالب.